كيفاش نعطيك exemple؟ اروح déjà عمرك كل دقيقة تجبد لي الحبس انا نروح نحكيك على الحبس هذا تاعك، هذا الحبس تاعك هذا كل دقيقة جبدني عليه. زوج قضيات انت راهم تشوفهم والناس كاع راهم يشوفوا فيها. باش نفهمك، déjà انت هذا يا شوقي. انا في الجزائر كنت في الحبس، واش؟ يسمعني يسمعني، ما تقلق. إيه، انت حياتي كاع حبس. J'ai pas une âme d'un prisonnier انا خويا العزيز. ايه، انا ما عنديش une âme d'un prisonnier. ايه، parce que c'est la vérité. بعدا ما تحبوش la vérité كي نهضروا لكم. رفيق، انا خادم الحبس. صح، ربي انت قلتها بيد فمك، قلت له السيد كنت انا في الحبس، السيد قال لي راه ما دارش شهادة الزور، كنت انا في الحبس. هذا وين قلتها؟ رفيق، راك حاب تفهم الحقيقه. انا خادم الحبس صح، ربي عليك رفيق، ربي عليك. يسمعني نفهمك عبسة، ما تجيش واحد اللي يخدم الحبس ولا ماشي. كاين بزاف ناس طالبين علم، وكاين بزاف ناس رجال في الحبس، ماشي يدخل الحبس. Bien sûr. فهمت؟ انا خادم الحبس خير منك بزاف صوالح، كيما تحب خير منك بزاف صوالح. خير مني؟ كيما تحب خير منك، كيما تحب خير منك. قول لي، vas-y. انا في التيك توك ما نزرعش الفتنه. خليني من التيك توك، جبد لي التيك توك، خليه de côté التيك توك. اسمعني. خليني من التيك توك. فاش مليح فيا؟ اي معليش. من تنوض وانت فاش جاي، من تنوض وانت تطيح، jamais فكرت الناس. كاش نهار فكرت الناس عفسه مليحه؟ كاش نهار درت story تاع قران ولا درت عفسه تاع الدين؟ Jamais. Bien sûr. Jamais شفتك. او jamais شفت. Pourtant كنت داير live في مكه، هذا وين كنت تقعد تضرب فيها. هذاك رياء، هذاك رياء. اه رياء، اه bien sûr، bien sûr. مكة وتروح. Bien sûr، روح روح، vas-y زيد. هذاك en fait ايه، تهضروا غير واش تحبوا انتوما، واش يساعدكم انتوما، تشوفوا واش يساعدكم انتوما. لا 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 لا، صح، معليش معليش، شوفوا غير واش يساعدكم انتوما. وريني انت واش فاش خير مني، هيا قل لي هيا. راك توري الناس باللي عفسه مليحة زطله، كل يوم زطل دير حكارو ومريح في الله. زطلاني نشريها انا ماشي نتايا، زيد. بصح راك توري للناس، راك توري. ليش نوري؟ هذاك ال problème تاعي ماشي تاعك. وريني، توري للناس. وريني، اسمع لي، وري لي باش انت خير مني، قل لي. هاني وريت لك بزاف عفايس. وشنو وري لي، سمع لي هاد العفايس. التيك توك تاعك هدايا تسطل قدام الناس، راك تفينونسي في دراري صغار راهم يتبعوا فيك بك انت، يقولوا وصله شابه، يولي يسطل. زيد. بزاف صوالح، وشنو؟ زيد، كمل كمل. هذا واش عندك؟ غير deux arguments برك. مازال هادو. هذيك اجبد، روح اجبد، روح هيا، اجبد اجبد. سيدنا يوسف دخل الحبس. زيد اجبد. ما نصبوا ما نكومباريش روحي بسيدنا يوسف هنا. كي زيد زيد اجبد. على سيدنا يوسف كي يدخل الحبس، بزاف صوالح، موسيقى، دير دي جي، بزاف صوالح. زيد اجبد، زيد، هذا ما كان، روح زيد. تهضر المجادلة تاعك، انت خير من الناس كامل، زعما انت عندك دراهم بزاف وانا عندي طوموبيل وانا عندي الدار، وانت ما عندك والو رفيق. تهبط تكري طوموبيل، تروح عند دار بابك ويمك الله يرحمهم، ما عندك والو رفيق، ضل تخرط على الناس، ما مخبي دراهم. يا حليل مسكين، يا حليل، والله غير يا حليل. عندي ما شفنا. ايه، عبالك للناس. Surtout كي ما تكونش عبالك، كي ما يكونش عندك الصح تولي تجبدوا من راسكم وتحطوا برك، هذا ما الله غالب عليكم. واش من صح؟ رانا نشوفوا. واش اي، اسمع اسمع، حبيت انت تقول تعيش كيما انايا، تعيش كيما انا، انت عايش كيما انا، تحب باش تعيش كيما انا، tu rêves de vivre ma vie. Par exemple رفيق، قلت لهم انا عايش عربي، هبط كوموندي طبسي في طوملات. خلينا على فيها. قلت لهم انا عايش bien، عايش خير منكم الشيخ، هبط قلت اعطيني طبسي في طوملات بالفرماج. خلينا شيخ تهبط دير جاسكي. اي، هباك ما نقدرش نهضر مع واحد كيما هكذا دراري في راسو. واحد كيكون دراري في راسو ما نقدرش نهضر معاه انا. هذا صح يا شيخ. هكذا معليش، واحد كيكون دراري في راسو ما نهضر معاه انايا، ما نقدرش، لا غالب، parce que انت دراري في راسك اصلا، انت دراري في راسك اصلا، لا غالب عليك. والله ما دراري يا حبيبي، والله راني فاهم فيك انا. لا لا، ما تفهمنيش، ماشي انت اللي تفهمني ولا تفهمني الدنيا اخويا العزيز. دير في بالك راك قديم. ماشي انت اللي تفهمني الدنيا اخويا. انستغرام كنت ما نديرش تيك توك، نشوفك تعجبني. لا لا لا، ماشي بيك، surtout في الكوفيد نفهمك، انا كنت نتبعك، بصح راك تفلونسي في الناس واللي يتبعوا فيك ناس. شوف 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 شوف. يدوا عبارة. شوف هذه، شوف، اروح نوري لك، اروح اروح نوري لك دقيقه، اروح نوري لك باش ما تكومباريش روحك بزاف معايا، باش تشوف روحك راك بعيد، راك بعيد بعيد بزاف خويا العزيز. ما خاوتنا المرجع ميتاهل، خاوتنا مقودين، شبيكم باكم رفيق، انا jamais دخل المرض في الوسط. خاوتنا شبيكم، مرض انت الله يشافيه، jamais jamais نايلو. المرض على كل واحد خاوتي، عليا وعليك. Jamais jamais. ما تكسرش راسك، المرض راهو على كل واحد، ما تلعبوهاش. على باش نايلو بالمرض، شبيكم مرض. المرض راهو على كل واحد، كيما انت اليوم راك بصحتك كنت تنوض.